السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهارده ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الاعمدة او المربع المصمت بطريقة التلاعب بالالوان، وده طبعا لعمل مفرش سرير او بطانية بيبي. ده تاني فيديو لينا بنشرح فيه طريقة التلاعب بالالوان، ان انتي بمجموعة من الالوان بفكرة بسيطة وهي المربع المصمت. وكتير مننا او اغلبنا بيعرف طريقة عمل المربع المصمت، لكن الجديد في الموضوع او الفيديوهات الجديدة دي احنا بنعملها مع بعض ليه؟ لتوضيح انك ممكن من نفس الوحدة تعملي حاجة مختلفة تماما، يمكن ما عملتيهاش قبل كده باستخدام مجموعة من الالوان بس بنمط معين. هيديكي شكل 3D مميز جدا وجميل جدا، وفي نفس الوقت سهل وبسيط ومش هياخد منك وقت ولا مجهود. وكمان حتى كمية الخيوط اللي بتستخدميها ما بتكونش كتير، لان الوحدات بتاعتنا هي مجرد وحدة مكونة من سطرين زي ما احنا شايفين من المربع الاعمدة بتاعنا. طيب بنستخدم مجموعة من الالوان، والالوان بتاعتنا طبعا انا حابه اوريكم الوحده بتاعتي بمجموعه الوانها، اتمنى بس ان تكون باينه زي ما احنا شايفين. الوحده بتاعتنا هنا معموله من الوان قوس قزح. الالوان اللون الاصفر كان في البدايه عمل مربع واحد، بعد كده عمل 4 مربعات في الراوند رقم 2. ليه عمل 4 مربعات وليه حدد الرقم ده؟ لان المربع الاول انا عندي فيه 4 زوايا، كل زاويه بشبك فيها مربع يا بنات. هاجي بقى في السطر اللي بعده اللي هو رقم 3 استخدم اللون الاحمر، واستخدم فوق كل فراغ من المربعات بتاعتي زي ما احنا شايفين البرتقال الاورنج بتاعي تحت اهو فيه 3 فراغات، يعني 3 زوايا من الناحيه دي تشابك فيهم 3 مربعات. والمربع دوت في عندي هنا طبعا مربع بيكون عامل مشترك ما بين المربع ده والمربع ده، يعني الاحمر ده كان عامل مشترك ما بين المربع اللي تحت ده والمربع اللي تحت ده. يعني في كل زاويه او في كل مجموعه من مجموعات المربعات اللي تحت بشبك فيها اللون الجديد. وفي اللي بعده طبعا استخدم اللون البينك او اللون الفوشيا، وبعد كده اللون البنفسج، وبعد كده الازرق والاخضر، ورجع تاني رجع للون الاصفر، وبعد كده الاورنج، وهكذا. طريقة جديدة في طريقة التلاعب بالألوان، بس زي ما انتم شايفين الفكرة مميزة، بتدينا مفرش في منتهى الجمال والرقة والشياكة في نفس الوقت. مش شرط انك تعملي نفس الألوان اللي احنا بنشرحها مع بعض النهاردة، لا، انت ممكن تستخدمي مجموعة من تدريجات الألوان اللي انت بتحبيها او اللي بتكون ماشية طبعا مع الفرشة عندك في البيت. بالنسبه طبعا لبطانيه البيبي انت ممكن تستخدمي الخيوط القطن او تستخدمي الخيوط الصوف على حد سواء. لو هتستخدمي الاصواف استخدمي الاصواف الخاصه بالبيبي. وافضل كمان انك بعد ما بتعملي البطانيه انك بتبطنيها بالقماشه اللي هي القطن، طبعا بتبقى فيه بطانه اللي هي قماشة الملايات، بتجيبي طبعا على نفس المقاس وبتخيطيه على البطانية، بتكون حاجة آمنة كده على الطفل ومريحة بالنسبة له. أما طبعا بالنسبة لمفرش السرير فانتي بردك ممكن تستخدمي الخيوط القطن أو الخيوط الصوف. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا دلوقتي هنبتدي نشرح مع بعض طريقة عمل الوحدة وطريقة التشبيك. عندنا طريقتين تشبيك، اما انك تخيطي بالخيط والإبرة، ودي سهلة جدا بالنسبة لبنات كتير بيحبوا يعملوا المربعات كلها مرة واحدة وبعد كده يبتدوا يشبكوا بالخيط والإبرة، ودي طريقة سهلة وفي نفس الوقت بتدينا نتيجة ناعمة كده وحلوة، وبتكون من أميز الطرق طبعا في التشبيك. الطريقة التانية وهي التشبيك بغرزة المنزلقة، وهي طبعا من الطرق بردك البسيطة السهلة، بس في ناس كتير مش بيحبوا يشبكوا بإبرة الكروشيه. الطريقتين دول بس اللي نقدر نشبك بيهم، ما ينفعش نشبك بطريقة غرزة الحشو لأن هتدينا شكل بارز لفوق، والشكل معاكي هيختلف، مش هيكون هو نفس النتيجة اللي انت محتاجاها. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وهبتدي اعمل دائرة سحرية على 2 من الاصابع او صباع واحد زي ما تحبي، بس الصباعين هيكونوا اريح معاكي. هجيب الخيط بتاعي بلف بالشكل دوت والف خلف الاصابع وارجع تاني للامام. مش بجيب الخيط بقى جنب بعضه، لا، باجي عكس بعضه كده بشكل حرف الاكس او علامة الفي في مسألة الحساب. هلف تاني خلف ايدي وهلف ايدي المرة دي بقى هي الناحية التانية. بتكون عندي هنا حلقتين بالابرة بتاعتي. نظبط بس الزوم ده. هاجي بالإبرة بدخل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، هسحبها من تحت الأولى زي ما احنا شايفين، وهلف إيدي الناحية التانية. همسك الخيط أخرجه من إيدي، بس أتأكد طبعا إن طرفين الخيط بتوعي داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين، الاتنين داخل اهم. هحافظ طبعا يعني هحافظ كويس جدا على الخيط البداية ده لأن هو اللي هيقفل الدائرة السحرية، وبسيبه بالشكل ده. وهرفع الخيط المتصل بالبقرة على ايديا، ابتدي أشتغل كده. تكون عندي على الإبرة حلقة. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي، بكده بكون عملت سلسلة.
طيب السلسله دي بتقوم معايا بعملين. العمل الاول وهو طبعا ان هي قفلت لي الدائره السحريه، استطيع ان انا اشتغل ايه بداخلها بشكل امن من غير ما تفك مني. طيب والعمل التاني او الوظيفه التانيه بتاعتها هي ايه؟ ان انا طبعا بعتبرها من ارتفاع الغرزه الاولى اللي بشتغلها، والغرزه الاولى اللي بشتغلها هي غرزه العمود بلفه. اذا ارتفاع غرزه العمود بلفه كام سلسله يا بنات؟ اعتقد كلنا عارفينها، وهي 3 سلاسل. ارتفعنا منهم سلسله اللي قفلنا بيها الدائره السحريه، يبقى باقي لي سلسلتين كده، 1 2. طيب هعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود بلفه موجود معايا في المجموعه الاولى. المجموعات طبعا الموجوده عندي بتكون مكونه، احنا طالما بنعمل مربع يعني هم 4 مجموعات، كل مجموعه فيهم بتكون فيها 3 عمود بلفه. يعني 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، وبقفل في النهايه بغرزه منزلقه. ده اول عمود اشتغلناه، وهو عباره عن 3 سلاسل مش عمود طبيعي طبعا. العمود التاني ازاي بنشتغله؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده وجاي من اسمه. بقى معايا كده حلقتين. هدخل الفراغ بتاعي تحت الدائره السحريه، هلف الخيط وهسحب وهخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده تاني عمود بكرر بقى نفس طريقه العمود بلفه، واشغل تالت عمود. معايا حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل تاني داخل الدائره، الف الخيط واسحبه واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. كده كونا المجموعه الاولى وهي مكونه من 1 2 3. بعد كل 3 عمود باخد سلسلتين، 1 2. هرجع تاني اكون 3 عمود بلفه، 1 2 3. سلسلتين، 1 2 3 عمود، 1 2 3. قبل ما نكمل شغلنا انا حاسه ان الدائره السحريه بتاعتي كده واسعه، انا محتاجه ان انا اضيقها شويه. شايفين طرف الخيط البدايه لما باجي اشده بيقفل لي السنتر او المركز او الوسط بتاع الدائره السحريه بتاعتي. بعد ال3 عمود باخد سلسلتين، 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ، 1 2 3. كده خلصنا المجموعة رقم 4. كده 1 2 3 4. ما ننساش ان بعد كل 3 عمود باخد 2 سلسلة، 1 2. في النهاية خالص طبعا طرف خيط البداية بشده خالص، بقفل مركز او سنتر الدائرة بتاعي زي ما احنا شايفين. هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها، وبخلي معايا كمان خيط البداية اللي احنا قفلناه دوت بحيث ان انا اخفيه معايا في الشغل، والف الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بكده بكون كونت اول سطر او اول راوند عندي من المربع المصمت بتاعي او مربع الاعمدة. طيب في نفس المكان اللي هو فيه 3 سلاسل برتفع تاني 3 سلاسل، لاني محتاجة اشتغل فوق كل عمود عمود زي، لانه اسمه طبعا مربع الاعمده، لاننا بنشتغل فوق كل الاعمده اللي بتقابلني، والتزايد عندي بيكون بردك بواسطه الاعمده. ده 1 2 3. وكده اشتغلنا فوق اول عمود. هروح لتاني عمود عندي، بدخل تحت حرف الفي للغرزه بتاعتي، بيكون في فراغ فوق كل عمود بلفه، وبخلي معايا كمان طرف الخيط اللي انا بخفيه. هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده اشتغلنا على عمودين. هدخل على العمود الثالث اهو، اشتغل من تحت حرف الفي، ثالث عمود فوق العمود الثالث. هيقابلني السلسلتين اللي احنا كنا واخدينهم تحت. السلسلتين دايما في الزوايا بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين، يعني هما في كل زاويه بكرر نفس المساله دي، ان انا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. وفي كل السطور اللي بتقابلني فوق بردك لو انت حابه تكبري حجم المربع بشتغل بنفس الطريقه دي. يعني مش شرط انك تشتغلي بس سطرين من المربع ده، لو حابه تكبري بقى حجم المربع بتاعك هتشتغلي 3 او 4 او 5 او 6 او 8 على حسب بقى العدد بتاعك، بس هتتبعي نفس الطريقه بتاعه الالوان اللي احنا ايه شفناها في المفرش بتاعنا دلوقتي. كده عمود تاني في نفس الفراغ، 2 سلسلتين، 1 2، وتاني في نفس الفراغ كمان 2 عمود، 1 2. طيب هيقابلني المجموعة التانية اللي هي 1 2 3. بدخل تحت حرف الفي، وزي ما احنا شايفين بصوا فوق كل عمود فيه فراغ صغير تحت اهو، فوقيه بيكون في حرف الفي او شكل رقم ال7. بدخل والف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. تاني عمود،
تالت عمود. الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2. طيب يا رندا انتي ليه بتشتغلي في الزاوية بما اننا بنشرح المربع؟ ليه بتشتغلي في الزاوية عمودين سلسلتين عمودين؟ هقول لكم ليه يا بنات. احنا عندنا المجموعة الزاوية دي، عندي هنا العمودين اللي في الاول بيكملوا لي المجموعة دي، بيزودوا لي عدد الاعمدة هنا، وطبعا العمودين اللي في نهاية الزاوية التانية دي بردك بيكونوا مداخلين معايا في العدد. يعني انا باخد عمودين من الزاوية دي وعمودين من الزاوية دي للمجموعة دي، وارجع تاني اخد العمودين التانيين من هنا وعمودين التانيين من هنا يكملوا لي الزاوية دي، وهكذا العمودين بردك هنا كملوا لي الزاوية دي، والعمودين دول هيكملوا الزاوية التانية. وفي الزاوية الجديدة بيكون في عمودين هنا في الأول بيكملوا لي المجموعة دي، والعمودين اللي في الآخر بيكملوا لي المجموعة دي. في كل مجموعة بيزيد عندي 2 عمود، سوري 4 عمود، 2 عمود في كل زاوية. يعني احنا كنا تحت 3، لما اخد 2 و2 بقوا 4، الأربعة على ال3 بقى عندي 7 عمود. لو نعد كده 1 2 3 4 5 6 7، وفي كل راوند معايا هيزيد في كل مجموعة 4 عمود. ليه بيزيد 4 عمود؟ لأن أنا عندي الزيادة بتكون 2 من هنا و2 من هنا دايما في كل زاوية، وكل زاوية بتكون مشتركة مع المجموعة دي والمجموعة اللي بعدها. هبتدي أشتغل على ال3 عمود اللي جايين، 3 عمود، 1 2، وبكمل بقى 3 فوق الزاوية، 2 عمود سلسلتين 2 عمود، وارجع 3 عمود و2 عمود سلسلتين 2 عمود، وارجع لكم نقفل مع بعض ونشوف طريقة التشبيك بتاعتنا مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني في نهاية طبعا الراوند بتاعي، بقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع بالشكل ده. طيب احنا لما بنيجي نشبك يا بنات السطر التاني باللون ايه؟ باللون الاورنج. اذا لما هاجي اشبك في السطر الاول بشبك باللون الاورنج، السطر الثالث باللون الاحمر، هيبقى هشبك السطر كل المربعات بتاعتي كلها باللون الاحمر، وهكذا باللون الازرق يبقى كله باللون الازرق. ما بشبكش باللون بتاع اول سطر، بشبك باللون بتاع السطر اللي انا شغاله فيه. طيب هجيب لكم بس لون مختلف نبتدي نشبك بيه للتوضيح مش اكتر. طيب انا عندي هنا دلوقتي ده وش الشغل وده وش الشغل، انا ما بشبكش ايه بغرزه المنزلقه او الخيط والابره، الطريقتين دول ما بشبكش فيهم على وش الشغل. باجي بحط وش الشغل ده على وش الشغل ده كده، وعندي ده الخلف وهنا الخلف. خلاص يا بنات. طيب انا عندي هنا دلوقتي زي ما احنا شايفين، نظبط بس الكاميرا، عندي حرف الفي لكل غرزة زي ما احنا شايفين. عندي حرف الفي بيكون مكون من ايه؟ من ضلع امامي وضلع خلفي، الفرونت لوب والباك لوب. لما باجي اشبك طبعا انا باخد عندي هنا سلسلتين وهنا سلسلتين. طيب مكان السلاسل بنتصرف ازاي؟ باخد سلسلة باخد سلسلة للمجموعة اللي قبلها وسلسلة للمجموعة اللي بعدها، يبقى احنا كده ايه؟ اتصرفنا في السلسلتين. طيب هنجيب بقى السلسلتين هنا قصاد بعضهم، وزي ما اتفقنا مع بعض احنا بناخد الضلع ايه بقى هنا؟ باخد الضلع الامامي بالنسبه لي هنا. شايفين انا على ظهر الشغل باخد الضلع اللي في وشي على طول وبيكون الامامي بالنسبه لي، مع الضلع الخلفي للسلسله اللي قصادها. يبقى احنا سيبنا الضلعين التانيين داخل الشغل. طيب تاني بكرر، ضلع امامي اللي في وشي على طول مع الضلع الخلفي اللي هو طبعا بعيد عن وشي الناحيه التانية. طيب انا هنا لو بشبك بابره الكروشيه بشبك من الاتجاه ده، لو بابره الخياطه انا بكون طبعا بخيط من الاتجاه ده، باخد الحلقه طبعا اللي هي الخلفيه مع الاماميه هي بس طبعا ايه مع اختلاف ايه طريقه ادخال الابره، وبدخل وبرجع اجيب الخيط بتاعي بلف كده طبعا، وباجي هنا تاني ادخل في الحلقه الخلفيه مع الحلقه الاماميه وارجع اخيط الحلقه الخلفيه مع الاماميه، وهكذا. اي طريقه فيهم بتستسهليها تشتغلي بيها. هجيب بقى الخيط بتاعي هلفه حلقه على الهوا بالشكل ده. هاجي هنا عندي السلسله رقم 2 اهي، بدخل في الحلقه الخلفيه والسلسله اللي وراها سوري الحلقه الاماميه من الناحيه دي، عفوا يا بنات الحلقه الاماميه اللي في وشي، والناحيه التانية بدخل في الحلقه الخلفيه. هاجي بقى الحلقه اللي احنا لفيناها دي بنلف كده الخيط على الهوا حلقه، وبلف الخيط واخرج منها واقفلها عقده بدايه. الحلقه دي بسحبها من الحلقتين اللي عندي على الابره وبقفل بغرزه سلسله، بس السلسله دي مجرد ارتفاع بسيط تخليني اقدر اشتغل. هرجع بعد كده همشي الحلقه الاماميه مع الخلفيه اللي قصادها والف الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره. بكرر حلقه اماميه فرونت لوب مع الباك لوب الحلقه الخلفيه، هلف الخيط وهخرج من تحتهم ومن تحت الحلقه بتاعتي، وهكذا حلقه اماميه مع حلقه خلفيه. من كتر ما بقول اماميه مع خلفيه بلخبط. اماميه
مع خلفية والف الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. طبعا الخط ده بيكون في ظهر الشغل، وهوريكم وش الشغل بيكون حلو ازاي. وهكذا بقى لغاية ما بوصل للسلسلة الاولى من المجموعة، طبعا اللي هي عندي الزاوية التانية. الامامية انا عندي اهي مع الخلفية التانية. طيب هيقابلني بقى ايه المربعات اللي جنبيها، يعني احنا بصوا هنبص تلاقي في مربعات تانية في مكان التشبيك دوت اهو. بصوا بيكون عندي شكل المربع اهو، شايفين مفيش اي شيء بارز. طبعا انتوا شايفين اللون اللي تحت لانه اللون اللي تحت ريدي مختلف، لكن انتوا لو عاملينه باللون الاورنج اهو بصوا مفيش اي حاجة بارزة معايا ولا باينة معايا، ناعم وجميل وسهل وبسيط زي ما احنا شايفين. هنا انت كده تعتبري شبكتي مربع. هتشوفي بقى المربع المفروض انت بتعملي كل الوانك مرة واحدة، المربعات كلها مرة واحدة، ووقت التشبيك بتشبكي بقى الصف كله مع بعضه وترجعي الصف اللي بعده مع بعضه وهكذا. دي طريقة التشبيك بغرزة المنزلقة. وزي ما قلت لكم التشبيك ما بيكونش من وش الشغل يا بنات، ليه؟ لان انا مش عايزة الشكل اللي احنا طلع لنا من هنا ده بيكون ظهر الشغل. صحيح بيكون بنفس اللون، بس مش حابين ان الشكل البارز ده يجيلي في وش الشغل. خلاص انا حابة ان وش الشغل بتاعي يكون بالشكل النظيف الجميل ده. دي كانت طريقة عمل الوحدة وطريقة جديدة من طرق التلاعب بالالوان. واستنوني طبعا في افكار كتيرة، بافكار بسيطة طبعا ان شاء الله، بس بفكرة التلاعب بالالوان. وكمان وضحنا طريقة تشبيك من الطرق طبعا اللي دايما بتسألوني عليها. هي طرق بسيطة والله وسهلة، بس في كل مفرش بنعمله للأسف بيكون في طريقة خاصة بالمفرش زي ما احنا شفنا النهاردة. اتمنى ان الفيديو بتاعي النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.